من نقل هذا النمط من النقل هذا ان شاء الله راح يساعد مدينة بوسعاده بطبيعتها العمرانية، يساعدها بزاف ان شاء الله. احنا رانا مأملين ان شاء الله باللي المشكل الحاد هذا تاع النقل ان شاء الله بالعملية هذه ان شاء الله نقصوا منه، ولا تضافرت الجهود ان شاء الله ما يكونش مشكل تاع نقل بالنسبة للساكنين. مرحبا بك سيدي الوالي ان شاء الله. عندنا 94 ملف اللي استقبلناها راهي في الاجراءات. هذو اللي راهم حاضرين اللي راح ننطلقوا اليوم، سي نصر الدين، 20 رخصه اللي راح تبدا اليوم النشاط ان شاء الله باذن الله. STP عاونت ثم ال STP عاونت moins 50%، عطيني موبايل على STP. Les plaques عندك، les plaques تاع d'autres. Ils vont les changer par rapport à notre protocole. السمانه الجاية ان شاء الله. ان شاء الله نعاونوا. كريم راه مش علي حاضر. بالبركة عليك. الفروض الثاني كنت ان شاء الله. محمد. بارك عليك. الباطن اروح ان شاء الله ربي يوفق الجميع ويشكر السلطات على هذا التنظيم الجيد، وان شاء الله ربي يوفقنا ونكونوا في المستوى ان شاء الله.